واعلم بأن العمر طيف عابر، سرعان ما أوقاته تتصرم. ثم الرجوع إلى إلهك مفردا، فاعمل لنفسك في رحيلك تغنم. وارفع أكفا بالضراعة سائلا، حسن الختام وتوبة لا تعدم. قد باء بالخسران عبد غافل، مع علمه أن الرحيل محتم. يا رب فضلك إن جودك واسع، عظمت خطايانا وعفوك أعظم. فاغفر لنا ما كان من هفواتنا، إن القلوب من الخطا تتثلم.